guys، كيفكم؟ اليوم جات لكم فيديو جديد من قناتي شروحات ميمو. طبعا اليوم راح نشوف مابات تقلد MM2. طبعا اول map اللي هو هذا، شوفوا اشتريت اطقم وكذا، يعني اشتريت اشياء حرفيا تجنن. شوفوا هذه الاسلحة النادرة، وهذه اللي هنا الاشياء الحلوة، هنا في outfit، يعني تقدرون تغيرون الشكل حقكم. يعني انه المهم انه انتم فهمتوا. غيرت الشكل حقي، ويا رب ما اموت. okay، يلا خلينا نبلش. طبعا اول map هذا، بعدين لما اطلع من عنده اشوفكم اسمه. وايد وايد حبيته وصار لي كثير العب فيه لحد ما استكشفت كل شيء علشان اوريكم اياه. ف yep، الحين رايحة اخذ سلاح. يعني ليش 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 ليش؟ المهم طبعا اول شيء لانه صار لي كثير العب هذا ال map، ف شو اسمه، قيمة 10 من 10 وأحلى من MM2 الأصلي أصلا. بس المشكلة ال level حقكم ما يعني يصير بسرعة، ما يزيد بسرعة. ف yep، فالحين بنطلع. okay، فهذا هو كان اسم ال map وعجبني وايد، راح اشتري من عنده وايد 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 وايد، وراح العبه اكثر من MM2 التقليدي الاصلي. العفو العفو. شوفوا، راح نبحث على ال map، راح نبحث على، شوفوا شوفوا، MM2، راح تكتبون MM2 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 free free، okay، او MM2 fake. فانتو يعني بكيفكم. فانا راح اختار واحد، اختار هذا، احسه يعني يجنن، حتى يعني ما ادري ايش تبون. oh my god، ليش كذا التصميم؟ والله يا شخصية ما في outfit ما في. فبنشوف يعني اول شي وش هو. ف what، نزيد فلوس ب25 Robux. Robux، ايش دعوة ايش دعوة، والله ايش دعوة، ايش فيك ايش فيك صاحبة ال map هدي؟ شوفوا الاسعار، يا ربي استغفر الله، حتى ما عندنا فلوس. والله يعني ايش فيك صاحبة ال map؟ اقيم ال map 0 من 10، لان كل وايد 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 غالي، ويعني مو free، هي مسميته free، الحمد لله والشكر. ف yep، مو حلو، مو حلو ابدا. ف yep، بختار غيره، بختار هذا. اسفة حبايبي، والله اسفة. okay، بس انا افضل هذاك ال map، والله وايد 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 حبيته حبيته. طبعا guys، اسمائهم انتو قاعد تشوفوهم ترى، بس اول واحد كنت العبه وربي يجنن يجنن يجنن، يعني نار. ها، واول ما تدخلوا له يعطيكم 2000 coins ويعطيكم 200 جوهرة. هذه 2000 coins وربي اشتريت فيها أطقمة وأشياء تجنن يعني، فحبيتهم وايد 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 حبيتهم. فتعالوا نشوف هذا ال MM2 شنو في. oh my god، كل شيء مجاني. هذا ايش دخل؟ والله ايش دخل ب10 coins؟ فمفتاح ب0، ناخذ اكثر من مفتاح. يلا حبايبي على المفاتيح، يلا راح اشتري اكثر من واحد ترى. قاعدة احصل level 10. يعني ب0 اكيد بشتري. فيب ناخذ 12 واحد. Yep، فايش رايكم الحين وش نشتري؟ ابي اشتري ال candy الاحمر، الاحمر guys، الاحمر الاحمر الاحمر. والله كلهم 0، والله باخذهم كلهم. Okay، ف yep اشتريهم. كانوا قاعد يلعبون game، ف yep. Okay، لك قلب شرارة، عجبني احس. Wow، اذا انتو عجبكم يعني فقولوا لي، لانه عجبني النص ونص حبايبي والله. يعني النص ونص، نص ونص، نص ونص، وتعالى بص ما عجبني، خلاص بطلت ما عجبني. ليش ليش ليش؟ فهموني ليه؟ تعالوا نشوف، تعالوا نشوف، تعالوا نشوف. Oh my God، oh my God، oh my God، ايش راح يطلع لي بهاي الصناديق؟ قولوا والله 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 والله، قولوا والله. Oh my God، حظي من اول مرة اسطوري، بس مو لهالدرجة يعني، لانه يعني ليش من اول مرة قلنا اسطوري؟ ليش؟ شلون حنحصل فلوس؟ ها، بمفتاح واحد بس، بمفتاح، يلا بمفتاح، بمفتاح يا جماعة، بمفتاح. واني تحمست ترى، تحمست تحمست تحمست. Yes yes yes، no no no، هلاك القلب شرارة إلى حب والحياة صخرة. شوف guys، ما عجبني ال map، 0 من 10، ولا حد يدخله. كيف ما حلو يعني، لا حد يدخله. يعني أنا كاتبة MM2 free، طلع لي هيك شي شغلات ليش؟ فراح نشوف هذا MM2 in 2015. هي روبلوكس كلها ب2006، 2006، yep 2006 كانت روبلوكس موجودة، بس 2015 كان عمري سنة guys، والله كان عمري سنة. هاي شنو؟ هاي شنو هالصوت؟ Oh my God. Oh my God، دخلني، بس أحس من أول ما شفته خايس. انزين، فما حلو، مو حلو. وبس bye، بس أنا بي والله هذا الشيء يعني هو سحبني أدخله والله والله مبين حلو. طبعا أنا قاعد أتبعد وأحكي، أحس أحسن حتى يعني تسمعون زين أو تحسون صوتي واضح. Guys، أني أكو شغلات يعني إنه شلون أقول لكم، ما أريد أحسه ما حلو، ما حلو والله ما حلو. أني أي شي ما يعجبني خلاص 0 من 10، يلا bye bye. هو اللي قبله 0. فتعالوا نشوف هذا لان يشبه شكل الاصلي. طبعا ما يعجبني هيك شغلات. فزت. منو بعد عندهم؟ Oh my gosh، قد بال map بس اثنين. يا الله، خطية حبيبتي. تقييمي لل map 1 من 10 أو 3 من 10. عجبني هو، بس bye، لا تكتب يا bye، يعني bye لل map مو bye إلكم، لأنه ما صار له هواي، حرفيا 11 دقيقة وأقول ما صار له هواي، بس يعني همنا شوية لازم نونسكم. يلا، هذا آخر واحد وبعدين راح أشوف منو الفائز. لا عيني بطل، خلي نشوف غيره. زين، بس اني ما اريده يطول الفيديو. شوفوا، الفيديو الجاي راح نشوف Brookhaven المقلدات يعني راح اشوف اشهر المابات والتقليد الها. زين، ف yep، راح اصور هاي الثلاث فيديوهات واحدة ورا اللخ، بس ما راح انشرهن كلهن بنفس اليوم، لانه اصلا البارحة نزلت فيديو، ما ادري اول البارحة، ما ادري، بس ما صار له هواية الفيديو. ف yep، claim ما ادري شنو، ما ادري شنو، ما ادري شنو، ما ادري شنو. Oh my God، عندي الراديو باللعبة. شنو هاي؟ عيني طقيت. ما عجبني ال map، من 0 من 10. كل شي ما اعرف بيه، يعني ما يسوي اصلي او يعني شي. فهسه راح نشوف الفائز. Okay، طبعا الفائز بهاي المابات اللي دخلتها كلها هو okay، اخذت screen حتى اشوفكم اياه. هالجمال هذا، يعني ماكو هيج، يعني ماكو هيج map حلو مثله، ويجنن يجنن وعجبني. فهذا انطي 10 من 10 او 100 من 10. فراح اشوفكم تصميمي مال البارحة. Okay، فتصميمي هو مو هذا، لحظة، مو هذا تصميمي، هذا. بنات فهيد طبوا الميدان، بنات فهيد طبوا الميدان، يا ويل منهم من يمارينا، يا ويل منهم. اي، وبس حبايبي، bye bye.